السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم أصدقائي في فيديو جديد على قناتكم داركتون. كلنا شاهدنا كرتونة ودائما ما نجد شخصيات على أشكال مختلفة، فمنها قصير وطويل نحيف وسمين، وهذا هو موضوع حلقتنا لهذا اليوم. فسنتعرف على بعض الشخصيات الكرتونية التي تتمتع بالسمنة. لمعالجة السمنة عليك بالجري لمسافة كبيرة، وإن لم تقدر فادخل في غرفة فيها درجة حرارة عالية، وإن لم تقدر أنصحك ب أولا لدينا ريتشارد، أرنب ضخم زهري اللون، عاطل وغير مؤهل للتعامل مع أمور الحياة اليومية. عائلته الصغيرة تأتي على رأس أولوياته بعد طعامه بالتأكيد. ليس على استعداد لتحمل أي مسؤولية، يحب الطعام بشدة، يتكاسل عن أي شيء يطلب منه، وقد يكلف أولاده به بدلا عنه. ريتشارد هو أحمق، يجلس على الأريكة طوال اليوم ويأكل وينام ولا يفعل أي شيء آخر. ثانيا زعنف، متوتر بشكل طبيعي وخجول. زعنف يشبه موسوعة علمية ويتمتع بدراسة والتعلم عن التنانين، وهو ذكي تماما مثل حزوقة، لكنه يفضل التعلم من الكتب بدلا من خطورات التدريب العلمي، وهو عضو هام جدا للفريق. ثالثا ماكس تينيسن، جد كل من بان وغوين، ويرافقهما دائما في أثناء العطلة ويساعدهما على تطوير وتنمية مهارتهما. يمتاز بالشجاعة وذكاء كبيرين، وله خبرة كبيرة في التعامل مع الكائنات الفضائية الشريرة التي تريد حرمان بان من الساعة. ولقد واجه الجد ماكس الكثير من الفضائيين الأشرار في أيام عمله بالتأكيد، الذين يواجهون بان الآن مثل فيلغاكس. رابعا مدام نفيخة، وهي عبارة عن سمكة لطيفة يحبها الكثير، وهي تمتلك مدرسة لتعليم السياقة، ومن بين طلابها سبونج بوب الذي يزعجها كثيرا بتصرفاته ولا يتعلم أبدا. تظهر في بعض الحلقات وعندما تصطدم بشيء ما تنتفخ وتصبح نفيخة. خامسا وأخيرا بيتر من كرتون فاميلي جاي، وهو بطل الرواية من طابع العرض واللقب، وهو رجل من أصل إيرلندي يشتهر بغبائه الزائد وعشقه لمشاهدة التلفزيون والمسلسلات وأيضا ضحكته الساخرة والمميزة، ويشارك بيتر في إدارة البيت. ولقد وصلنا يا أصدقاء إلى نهاية الحلقة، أرجو أنها نالت إعجابكم. شاركونا آراءكم في مكان التعليقات، وإذا كانت لديكم اقتراحات فتفضلوا بكتابتها. شاركوا الفيديو مع أصدقائكم، لا تنسوا وضع اللايك والاشتراك. كان هذا كل شيء، مع السلامة. الريح ما يطيح الجريح، اسمع الرب ما جسحيح، معك صريح تولي تسيح، انت يا مغلوق جيب الفاتيح، شعل الضوء انت يا طريق قول فلو، جيت هنا قدامي تفو، ما تحبني شي يوتيوب، ما بفاق نقيمك شعب، انت يا دعو بعد ضبعك، عقلك صغير نديرك داون، ما يفوت هنا يشوفك لون.